وسط تحقيقات واسعة في الشارع الأهلاوي وتهديدات بنهاية مشوار المدرب الدنماركي ييس توروب بسبب عدم الاقتناع الكامل بأداء الفريق، خرج نادي الأهلي ببيان رسمي يكشف المستور ويرد بكل حزم على كل ما يتردد. الرسالة الأولى: مصدر مسؤول داخل القلعة الحمراء أكد بشكل قاطع أن توروب سيستمر في منصبه كمدير فني حتى نهاية الموسم الجاري، وأن كل ما يثار عن مفاوضات مع مدربين آخرين مثل علي ماهر غير صحيح تماما في الوقت الحالي. الرسالة الثانية: إدارة الأهلي ترى أن تغيير المدرب في هذا التوقيت الحرج من الموسم، سواء في سباق الدوري أو مشوار دوري أبطال إفريقيا، قد يربك الفريق فنياً ويؤثر على تركيز اللاعبين. لذلك تم تمسك الإدارة باستقرار الجهاز الفني بدلاً من المغامرة. الرسالة الثالثة: مجلس الإدارة أوضح أيضاً أنه لا توجد نية لدفع شروط جزائية جديدة في حال إنهاء العقد أو تغييره قبل نهاية الموسم، خاصة بعد تجارب سابقة أدت إلى أعباء مالية بسبب التغييرات الفنية المتكررة. الرسالة الرابعة: الأهلي يؤكد أن تقييم أداء توروب سيتم بنهاية الموسم فقط، بناء على النتائج والبطولات التي سيتم الفوز بها، وليس بناء على الضغوط أو الجدل الإعلامي الحالي. الرسالة الخامسة: النقطة الأهم، الإدارة ترى أن الاستقرار الفني الآن أكبر أولوية من التغيير العشوائي، خاصة في ظل تحديات المنافسات المحلية والإفريقية الصعبة.